الخير عليكم يا البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. ان شاء الله هذا الفيديو هذه حتلقاكم بصحه وعافيه كي نتوما كي العائله تاعكم. الا راكم مع الصباح نقول لكم صباح الخير، الا راكم مع العشيه نقول لكم مساء الخير. بون هنايا نبداو على بركه الله. كما راكم تشوفوا هنايا راني نقي في البطاطا، مي اونتر طون اون فا ديسكوتي، نقصروا شويه، نحكيو. كاين حاجات اللي لازمنا واحد يهضر عليهم، ومن بعد شاكا الى نافي عنده الراي تاعو. فوالا هنايا دوك تشوفوا انا واش انا حندير في هاد البطاطا. تبعوا هذا الفيديو حتى الاخر باش تكون عندكم يعني اون كونيسونس، وتكون عندكم معلومه واش راني رايحه نحضر. وسورتو لهاد الوصفه ان شاء الله يا ربي تكون تعجبكم. كما رانا نعرفوا، كما راكم تشوفوا رانا نعرفوا راه الماء. شوفوا هنايا يعني سي راه كونت غوت هذا الماء. ما يلزمناش دركا حنا غدنا الحال ولا نزعفوا ولا نشتكي ولا نقولوا علاش ما عندناش الماء. با ايكوتي لازم واحد يعرف بلي حنا الجزائريين نبذروا بزاف الماء، سي ترو. انا شفا من بكري نعرف روحي ونعرف. كنا على بالكم بون افيك بور لي فامي كي زون دي ميزون باس وكان اللي عندهم دي جاردان اللي عندهم، كان لو تويو هذاك النهار كامل هو محلول. هذه واحد ما يخبيهاش وما كامل نورمالمون كامل كانوا يديروها. كان هذاك التويو هذاك نديرو فيه حاله هذاك الماء، نبقاو هكذا نسقيو ونعاودو ونسقيو ونسيقو، يعني تزرزيق نهار كامل في ديالنا. سي مالوغوزمون حنا لي زالجيريان نبذرو بزاف الماء. نو سوم دو تري غران كونسوماتور دو. وكما نعرفوا حنا بلادنا سي نو سوم ان افريك بيان سور، سي لافريك دو نور. الماء ما كاش بزاف، الشتا ما طيحش فيها بزاف. وكاين حاجه واحده اخرى مالوغوزمون الماء تاع الشتا الي با ماشي كومون ديراج الي با ما يستعملوش في الاول كاع. الدوله تاعنا مالوغوزمون ما تستعملش الماء تاع الشتا. بون دار دي باراج تو مي سي با سوفيسون، سي با اسي. دونك دركا رانا في ازمه. شوفوا كيفاش هذا الماء تاع لا سيتيرنا، هذا الو تاع السيتيرنا هذايا. دونك ما نبذلو بزاف الماء فريمون. الماء سيتي ان بو ترو. دركا جا الوقت اللي باش نعرفوا قيمة الماء. لازم نعرفوا قيمة الماء هذايا، ماشي كيما كنا زمان. بون البنات دوك حندير لكم الفطور تاعي واش راح نبقى تشوفوا كيفاش. فوالا هذا سي فرانشمون حنا ما كناش هكذايا، مي الوقت كارث بي لازم نعرفوا قيمة الماء، سي تري امبورطون. بون من بعد هنايا عندي شويه سردين. كما السردين رخيص وكاع اوطون واحد اون بروفيت راهو 50,000. فوالا اليوم شريت 1 كيلو، ماشي ما نشري كيلو، مي اليوم شريت كيلو باش تشوفوا كيفاش انا حندير فيه. فوالا هو السردين البنات انايا جو ماركي هاد العوام هذا ما عندوش لي زيكاي. Donc les écailles c'est ça qui protège la sardine. Donc je vois pas pourquoi هاد العوام هذا السردين هذا راح فرطاس. Je sais pas pourquoi. Alors il faut faire très attention. ما تشللوش بزاف سينو قاعد يتعجنكم. مي لا راه شباب بون فرانشمون سي تي بتيت ساردين اللي راني رايحه دوك واش راح ندير بها. دونك تبعوا. الوغ كنت نهضر على الماء، مي غادناش نلحق. انا نسكن ا 20 كيلومتر دالجي. بون je vis pas dans la wilaya d'Alger, mais j'habite à 20 km d'Alger. 20 km راني sur Alger. انا نشفى كامل. بون عندي لا ماجوريتي دو ما فامي تسكن sur Alger، وانا تربيت في سطاوالي. دونك سي لا ولايه d'Alger. كان الماء جامي نقطع في دون لا ولايه d'Alger، جامي. كي تجيو هكذا عندي لا فامي ولا حاجه كيف ما عندكمش الماء كيف. مي نو اون نا با دو، on n'avait pas d'eau, alors que la wilaya d'Alger, elle était prioritaire
parmi les 48 wilayas. Donc c'est pas normal, franchement c'est pas normal, parce que كيما حنا bon كيما نعرفوا bon كاين club d'épargne, c'est des forges qui sont squattés, je dis squattés, hein, par les hauts placés, par les hauts gradés, tout ça. Et على بالي يخليو لهم الماء هذاك 24 sur 24. Et normalement non. Bon mais دركا ولات la wilaya d'Alger راهي exact. وي كيما حنا عندي يجيو يشتكوا لي يعيطوا لي صحاب الزوار، صحاب سطوالي، زغالدا، فاش صحاب سوسطارا، tout ça. حنا بلا ماء بس bien. Je dis pas c'est bien fait pour leur gueule, mais il y a une fin à tout. Parce que كيف bon كيما راكم تشوفوا حنا الماء راه ناقص بزاف. Et moi je pense que c'est la meilleure solution. Je vois, ça fait à peine 3 jours هكذا خرجت هكذا, je suis sortie avec mon mari حتى نشوف واحد الانسان قدام دارو خرج تويو سمعوا مليحه يسقي في الحيوط الصور تاعو يسقي فيه. Il avait la pression, donc je ne sais pas, كان جايب عنده بير ولا aucune idée. Il se réfléchit. Je regardais ça et j'ai dit c'est pas possible, vraiment c'est pas possible, alors que la majorité des gens n'ont pas d'eau. On parle de chien. Alors je regarde juste en face de chez lui, qu'est-ce que je trouve? C'est un petit espace vert. L'espace vert, il y avait à peine je sais pas 3 ou 4 pas, un truc comme ça, pas plus. هذاك l'espace vert كيت les habitants هما اللي داروا, وكان كاين واحد لي بالميي, كان عندك دي بتي بالميي سوفاج هذاك ودي غوزي هكذا. على بالكم هذاك الطراب كان ناشف مع دوك اليامات هذوك تاع السخانه, كان ناشف هذاك الطراب, هذوك لي غوزي هذاك. الوغ كيفاش هو قاعد يسقي في الحيط وما Quand on voit des trucs comme ça, on dit que c'est pas possible. Les gens, en 2021, ماشي فاطنين يسقي في الحيط تاعو وما يسقيش في l'espace vert. Mais c'est grave. كانت عنده واحد لا بريسيون حتى غرت نهضر معاه نقول له écoutez monsieur, il vaut mieux arroser ces plantes qui sont juste en face de vous que d'arroser le mur. Alors c'est pour ça elle a compris que les Algériens نبذلوا بزاف الماء بزاف. Alors voilà, c'est pour ça il y a eu des coupures. Mais bon, كاينين des coupures qui sont de, je crois, 20 أوقات. Mais il y a des jours كيما حنايا, il y a des jours 3, 4, 5 jours on n'a pas d'eau. Franchement, on n'a pas d'eau, malgré une citerne, mais la citerne, c'est pas assez. Bon, quelquefois, ils font des préavis, quelquefois, là. Voilà, il y a l'affaire d'Alma. Inch'Allah, حرام إن المبادرين كانوا إخوان الشياطين. Alors, واحد لازمنا quand même نستحفظوا على هاد c'est la source de vie, hein. ما تنساوش بلي الماء هو la source de la vie. Alors, ما نزعفوش, نعرفوا دركا كيفاش نستعملوه. انا quand je suis chez moi en France, الماء ما ينقطعش impossible en France الماء ينقطع. Ce n'est pas possible, c'est pas possible. Voilà. Mais malgré ما ينقطعش بصح الناس الماتيك ils font très attention à la consommation d'eau. ما يكاش هذيك لا دوش اللي تسيل هكذاك بلا فايده, ما كاش الماء هكذاك اللي يسيل هكذاك بلا فايده. jamais. Donc ils font très attention, on fait tous très attention pour ne pas recevoir des factures très salées. هما اللي هكذايا الدراهم تاع هذاك اللي يروحوا في الماء, يروحوا في لي فاكتور ولا يروحوا في لي شارج. il vaut mieux واحد يلمهم ويروح بهم quelque part en vacances, ou bien يخبيهم, ou bien يديرهم sur un autre projet. هذه هي. دونك حنايا ما كاش الماء ونبذلو sans arrêt. انايا عندي j'ai des escaliers en spirale et c'est des escaliers en bois. شوفوا حنايا كنت عندنا الطبيعه هذيك تاع السياق تاع نورمالمون
كي نخرج هكذاك نهبط نوريهم لكم ان شاء الله. كي يكون هناك نوري لكم. نبقى نخزر هذوك لي زيسكالي اون بوا ونتقلق نقول واقع نروح نرمي الماء. شوفوا كيف هذيك العقليه تاعنا منهم عندهم دي سوسيتي هكذا سبيسيال، دي سوسيتي دو نيتواياج اللي يجيو هكذاك تو لي 3 4 جور يجيو ينيتوايو. فوالا نورمالمون حنا عندنا سا دوفري سفير كوم سا باش هكذاك تكون ليكونومي دو باي في المستوى. هذه هي. كاين حاجه واحده اخرى ثانيك حبيت برك فوالا جو دون كوم سا ان بتي بوين هكذا قبل ما نكمل. كانت وحده بعثت لي كومونتير ربي يسامح لها، قالت لي علاش تتعكني. فوالا قالت لي علاش تتعكني. bon moi je vais lui répondre et je vais lui dire que malheureusement حنايا nous sommes de l'école française. حنا البنات قرينا في وقت فرنسا، قرينا ما نعرفوش انا العربيه جو سوي vraiment nul. لو كان يعاودوا يوليو نحو الاميه جو ساي لا بروميير. فوالا دونك فوالا هاد لا لونغ فرونسيز هادي سكنت لنا هكذايا اون لا بارلون، نكتبوها نقراوها نهضروها. ما نجموش امبوسيبل. واحد كي ما يعرفش حاجه ما يلزمش يهضرها ولا يديرها ويتبهدل عليها. كيما راكم تشوفوا هنايا هذوك لي تيتر كاع سي با موا كي لي في سي ما في. ومرات كي تكون غايبه ولا نروح نسي انا كيفاش ندير نكتب جو لا بوست سور يوتيوب. كي تجي بنتي تبقى يا ماما ماشي هكا يا حي بنتي ما تكتبش هكذا هذيك الكلمه كنت بايكوت جو بو با بي سي تو هذاك واش نعرف. alors ce qui fait il faut pas parce qu'on يشوف كاين بزاف المعايير، كاين بزاف ناس تعاير هكذا بلا فايده بلا معنى بلا الله غالب. il faut pas être méchant comme ça avec les gens. ماشي واحد اللي هضره تحاسبوه، واحد يدير حاجه تحاسبوه، واحد يدير غلطه تحاسبوه. ما يغلط غير ربي سبحانه وما غير ربي سبحانه ما كاش اللي غلط. الوغ كومبريهنسيف افيك لازم واحد يكون كومبريهنسيف، لازمش يكون هكذايا ميشون. انا نحب بزاف واحد لي شان دو شان لي سور يوتيوب اللي نتبعهم بزاف ونحبهم ويعجبوني بزاف. لي يوتيوبرز هذوك سو سون دو يوتيوبرز بلاز فريمون سون تري سامبل، يهضروا سامبل وما على بالهمش بحتى واحد. وشفتهم بلي اون بريسك لي ميم لا ميم فاسون دو فار لا كوزين. انا peut-être qu'on est de la même génération. ولا نحب بزاف هذوك اليوتيوبرز. وحده تخدم في سميرة تيفي وحده واسمها معليش نذكر اسمها باش هكذا كدا تقدروا تروحوا تشوفوا لي الفيديو تاعها. فريمون انا يعجبوني. سي مدام سميرة كويزين سميرة ديزات. فوالا ان مي بلي بوكو. فوالا هنايا نشوفوا هنايا بعد فوالا نحيدو كامل هاد الاخر تاعو. هاد لي شوفوا ما فيه والو فرانشمون ما فيه والو. نحيلو هاد الشوك تاعو بون باش هكداك ما تقولوليش راكي تهضري ولا. فوالا نحيلو هادو. جو في شيرشي اون اسيات ولا بون غنديرو هكذايا باش تشوفوا كيف نديرو. سينو فوالا جو مي تو سامبلومون ايسي هكذايا نقيلو نحيلو كامل هاد الاخر باسكو هذا راني رايحه نديرو شطيطها كيما نعرفوا. شطيطها تاع السردين سي تري بون فريمون تري بون. مي جو في لا لي تري سوبر بون. نديرها بعد جو في لاكومباني افيك اوتر شوز. دونك حنايا ما قرينا عند المصريين c'était des profs vraiment méchants. Moi je me rappelle quand nous قرينا العربيه à l'époque on n'avait pas de prof arabe. كانت l'Algérie كانت l'Algérie française. دونك جابونا هذوك المصريين البنات واش خديت عصا من عندهم.
يضربوني حتى نشوف النجوم بين عينيا. ils étaient très j'étais pas méchante, j'étais une élève sage, mais كي يبدا يشرح ما نفهمش واش راه يقول هذاك المصري. et quand il me dit c'est très bien que j'ai pas compris ويخيرني غير انا يقول لي نوضي. alors كي نوض il me pose la question sur la leçon qu'il avait fait et j'ai rien compris. ما نفهمت والو واش قالوا يحكم. mais franchement كانوا يضربونا حتى من c'était très dur, c'était très c'est pour ça on n'a pas moi j'ai pas réussi j'ai pas réussi la langue arabe ما عرفتهاش. على جال هادشي اللي راكم تسمعوا فيها quelquefois ندورها بزاف le français. من بعد après je suis partie en France dans les années 80 وين درت mon stage de modéliste styliste modéliste que voilà dont j'ai eu mon diplôme. ومن بعد كي جيت لهنايا لهنا للجزائر وكامل باش بروفري هكذايا باش نخدم سي تو تافي نورمال. الوغ طلبوا لي ils m'ont exigé un diplôme en arabe. mais c'est pas possible, je ne pouvais pas ما نعرفش نقرا العربيه je suis pas forte en arabe. alors ils m'ont exigé de faire des cours accélérés. je crois que c'était à Berkhadem à l'époque, mais j'ai refusé. Franchement j'ai refusé parce que c'est pas les mêmes leçons, c'est pas les mêmes diplômes. voilà. et après j'ai continué malgré ça. كملت قريت pas mal de filles. J'avais des illettrés, j'avais des profs, j'avais pas mal d'élèves qui avaient un certain âge. donc قريتهم en français. alors كيفاش دركا نجمو حنايا un autre âge نهضروا اللغه العربيه. on peut pas. On بعد bon كما كنت تشوفوا تزوجت avec un franco-algérien. lui c'est pas un immigré, c'est son père qui est un immigré. donc voilà. بعد كي تزوجت معاه ما يهضرش العربيه, il parle pas l'arabe, il parle que le français. voilà. ونهضروا الفرنسي في الدار وبنتي ثاني كتهضر الفرنسي في الدار. donc c'est pour ça عندي هاد الهضره هادي اللي تدور لي هكذا في لو فرونسي. ما تزعفوش مني, ما تقلقوش مني. au contraire c'est bien. واحد اللي شويه ثقيل في الفرنسي ça lui permet d'apprendre, ça permet يعني كل حاجه اللي نتعلموها زياده فينا. فوالا اللي فينا راكم تشوفوا راني هنايا نحيلو في لي زحتيغ تاع هكايا. هاد لا ساردين هادي توالم غير شطيتها. داك انا درتها قليتو. مي سيتي بون مي سيتي تري بو باسكو صغير بزاف. ما كاش ماشي كيما داك السردين هذاك تاع زمان. حسره على داك السردين تاع زمان اللي كان الحبه واش نقول لكم بلي oh là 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 là, qu'est-ce que نديروه كان يشمني. كانت لا فامي c'était gratuit. moi la sardine on l'achetait pas. احنا on n'a jamais acheté la sardine. انا شفا بابا الله يرحمه كان صياد, كان هكذا لي لوازير تاعو كامل يروح يصيد. كانت عنده واحد الفلوكه هكذايا ويروح هكذا مع صحابو من جهه du côté de Cherchel, du côté de Gouraya, du côté هناك كانوا يديروا des pique-niques ويديروا هذيك الفلوكه ويروحوا يصيدوا. et puis c'était gratuit. même moi j'habite pas loin d'un port, j'ai un port pas loin de chez moi. donc كانوا يروحوا هكذا خالتي كنا نروحوا. même انا كنت صغيره هكذا كانوا يدوني. كانوا هذوك لي بيشور السردين عيب ما يبيعوش ça se vendait pas. alors ce qui fait غير هنا ولينا نشوفوا هاد السردين هذا ما يشدش مال با. فوالا كي راني نقي فيه جي دو مال ا لو تونير. مي بون الاوقات لي زيبوك وهذيك لا بيل ايبوك راحت. malheureusement on n'a plus ça, on vit plus هذيك la belle époque. c'est bien dommage. tout est parti, tout a disparu. ben oui. دركا كل حاجه نشوفها بدراهم. انا نشوفها ميم الديار c'était gratuit. quand quelqu'un il avait une maison en plus ou là يعطيها لصاحبو parce que l'autre il avait une grande famille. l'autre non. نذكر انا بزاف الناس نعرفهم
إبا كانوا يمدوا الديار باطل يقول هاكي هاك تسكن هاك نصاحبو، ما كانش عيب كان واحد يكري يروح يكري ولا كان عيب. دركا الناس قاع تكري، الناس تحوس قاع الدراهم وراحت البركه، ترفعت البركه. يعني يغست بلو خيان، فرانشمون يغست بلو خيان، الناس غير دراهم دراهم دراهم. يا الناس خافوا ربي شويه، واحد ما يصيب غير واش مد في حياته. سي تو ما نصيبوش اوتر شوز. جو فو راكونتي اوسي ليستوار. انا هاد لاشين هاد اليوتيوب اللي فتحتها ما سيتي بور لو لوازير، سي تو. كانت وقت لو كورونا، جيتي ستريسي، كنت هضرتها لكم ديجا. سي بور سا كو جي اوفير سيت شين، سيتي بور لو بليزير. اي فرانشمون جو مو سوي روتروفي دون سيت شين، صبت روحي يعني داك لو فيد وكاع. ça m'a vraiment fait plaisir. Voilà, et puis je partage des connaissances مع الناس. كاين حاجات واحد يعرفهم الاخرين ما يعرفهمش. c'est un plaisir, c'est un plaisir. Donc les gens courent beaucoup malheureusement. مور المادة نساو الخير، نساو الحباب، نساو الناس. الا كان عندك الناس قاعد تجري موراك، الا ما عندكش الناس قاعد تعيفك، الناس لا c'est grave, franchement c'est grave. J'ai tellement des trucs, des histoires à vous raconter. ولا كان نحكي لكم واحد des histoires قسما غير تنخلعوا. vous allez dire que c'est pas possible. حاجات كيما هادو صايرين، وي حاجات كيما هادو صايرين. et malheureusement ça fait de la peine. ça fait un jour je vais vous raconter بالعقل نحكي لكم كل يوم، نحكي لكم قصه باش هكذاك تتعلموا، باش هكذاك تحلوا عينيكم نتوما ثانيك. نتوما لازم تحلوا عينيكم نتوما ثانيك باش savez quand quelqu'un vous raconte des histoires لازم تسمعوا مليح parce que il se peut que ça va vous arriver. باش هكذاك الا لحقتكم تكونوا واجدين. alors voilà. الناس ولات غير ماده، الا عندك تسوي الا ما عندكش ما تسوي والو. سي مالوغو، فريمون سي مالوغو. فوالا انا راني نكملوا درك. شوفوا هذا راه ما تاع السيتان تو سامبلومون. شوفوا كيفاش راه يصير عليا. معليش لازم نتعلموا كيفاش نصيروا الامور تاعنا. ما يلزمناش نبدروا، ما يلزمناش نرموا هكاك الحاجه هكاك ا دوات اي ا غوش. جو في لو نيتوايي ونولي عندكم. دونك هنايا نبدا ندير له الثوم. هنايا بيان جو لي بيان اكرازي هكذايا كيما راكم تشوفوا. هنايا باش نديرو شطيطها و نديرو الثوم. لازم تكثروا له الثوم كيما نعرفوا شطيطها لازم لها الثوم بزاف. انا نحب الثوم في الماكله، جو دي با. وراهي شابه. شوف الثوم تاعنا السنه تاع السنه شابه بزاف، فريمون شابه. راني هكذاك نشريها شاك فوا كون نخرج نشري شويه بور 20 000 ولا 20 30 40 000 باسكو اون ليوتيليز بوكو. البنات اسكو راكم ديروا في لي فاكسان، اسكو ما راكمش ديروا. دوكا تخرج لي كالي نديرو ان شابيتو تاع كي لا ايتي انستالي في لا بلاصات pour faire vacciner les gens. c'est très bien. الا راكم رايحين تفاكسينيو كاينه حاجه لازم واحد يفكرها. هذا يفكر هذا هي سي لو نون دي فاكسان. كاينين دي فاكسان كنت هضرت لكم هذاك النهار كي سون با ادمي دون لي بيز اوروبيان. الا راكم عندكم هكذا هاد لا فامي ولا باش تخرجوا ولا باسكو بون كيما حنا ثاني كنا راني نستنى برك يحبسوا لو كونفينمون تاع هاد اوبليغاتوار تاع لي زوتيل ونروح. فوالا راني ديجا طولت بزاف لازمني نروح. دونك كي كوم فو فيت فاكسيني سور لو كارني دو فاكسيناسيون شوفوا مليح واش من لو نون دو فاكسان يديروه لكم. ما تروحوش هكذاك برك تفاكسينيو وتخرجوا. كي يعطيو لكم هذاك لو كارني باسكو يان كارني بلو جون شي با ان تروك كوم سا. كي يعطيو لكم هذوك لي كارني هذوك شوفوا مليح واش من الفاكسان باسكو باش ديروا لا دوزيام دوز
لازم اللي راح يزيد يدير لكم لا دوزيام دوز يعرف واش من الفاكسين درتو، سينو سا مارش با. اتونسيون باسكو راهم يديروا في لي شابيتو راهم برا يفاكسينيو، من بعد لا دوزيام دوز بالك ما يكونوش هنا ولا يروحوا ولا وتروحوا ديروا لا دوزيام دوز دون دي سونتر دو سونتي اللي قريب ليكم. الوغ بالك على روحكم لازم يكتبوا لكم واش من الفاكسين درتوه، فوالا باش لي زوطر لي انفيرمي وكاع يعرفوا واش درتو. دونك فوالا راني درت له ثوم، درت الملح. et alors qu'est-ce que je vais mettre درك نشوفوا هنايا واش راح نزيد له. بون هنايا راح ندير له شويه تاع الكمون، هذه راهي شطيتها تاع كحسابي. بون كما نعرفوها بالخفض يطيب ما يطولش بون. والعكري سي نورمال. بون اون في هذاك لي ما فوالا هكذايا نديرو هكذايا العكري. بون ما كاش ما يعرفش كيفاه يدير شطيحه تاع السردين، سي با بوسيبل، سي فريمون با بوسيبل، مي سي با غاف. برك سي بوغ باش نقسمو كامل كيف هنا الحار. فوالا درت هذاك الحار هذاك تاع بودغ، ما مش عارفين كاع واش يكون لا يعجور ولا مزيان. المهم حار. فوالا ومن بعد لي في نديرو له فوالا. كتشوفوا هنايا انا حندير له القزبر، انا نحب القزبر، الماكله تاعي البنات كاع قزبر. جو مي تري بو تاع المعدنوس، نحب القزبر بالبزاف، جلادور. هذه هي اللي تعطيني لو غو في الماكله تاعي. جو لادور جادور. فوالا هاوليك هنايا راكم تشوفوا هنايا ودرك نكملو. طون بعد هنا كما راكم تشوفوا راني وجدت الدرسه تاع هذيك الشطيحه تاع السردين اللي هي زيت، طماطيش، مصفرة. درت لي ميم زيبيس اللي درتهم في السردين، هو الكمون والملح بيان سور وشويه تاع العكري، وخليتها هكذايا طيب هكذا غير بشويه باش من بعد ندير عليها دوك لي بولات نتاع السردين. فوالا والريحه راهي جو دي با واحد الريحه ما شاء الله، يعني روعه، سورتو ريحه الكمون وكاع. اي بي اون بليس سي دون بلا تاع ليتي تاع هاد الصيف. والسردين ماهوش غالي، الوغ اوطون تفرحوا روحكم وتفرحوا العائله تاعكم. ومن بعد هنا شوفوا كيفاش راني بيان، راني هذاك السردين هذاك راني كاع دخلت له كاع هذوك لي زيبيس وهذاك القزبر وكاع. بعد رايحه نزيد له واش راح نزيد له دوك تشوفوا واش نزيد له. فوالا نزيد له فوالا باش تجيكم مليح، باش تشوفوا مليح شويه نتاع الروز. فوالا ندير عليها الروز راكم تشوفوا هكذايا باش يشد روحو بيان كوم يفو. فوالا نسيو هكذا avec la main, bien sûr, on peut pas le faire avec une cuillère, c'est pas possible. Voilà. Et تحسوا بلي راه شد روحو شويه هكا. on commence à faire des boulettes. voilà كيما هكذايا نفي دي بولات. الله عليهم ماكله صحيه كومون دي. فوالا هكذا. جيسبر راكم تشوفوا هكذا ديفيسيلمون مي بون. فوالا هكذا جو تيرمين. راكم تشوفوا هكذا نكمل كاع ونولي لكم. فوالا دي بولات كوم سا. مي لازم ديروا لها الروز، ما تكثروش بزاف باش ما تجيكمش يابسه. دونك هما لي بولات هذوك اللي درتهم. الوغ واش ندير دركا نحكم هكذا بالوحده نديرها داخل القدره. فوالا مي سا ديبون لا غروسور تاعكم تاع لي بولات تاعكم، ماشي مشروط ديروهم كاع كيف ولا نو. ديرو يعني كيما تحبوا، سي با فريمون اوبليغاتوار ديروهم دو لا ميم غروسور ولا نو. فوالا ديروهم غير شويه غير بالعقل داخل القدره باش ما يتفتحوا لكمش، سو كيما نعرفوا فيها الروز وكاع.
تخليوها طيب غير بالعقل، باسكو كيما نعرفو السردين يطيب بالخف. هذايا يعني جوست افون دو دريسي لا طابل باش ان كار دور ولا تكملوه باش ديروه باردون يكون واجد وكاع، ديروه جوست قبل ما تفطروا او تتعشاو. انا جو بريفير في الفطور في العشاء، نو جيم با سا فريمون في العشاء، سي با مون تروك. فوالا هاوديك هنايا، بعد مرقوا غير شويه، ما تكثرولوش الماء بزاف باش تخليوه هكذاك يطيب غير بعقلو. فوالا سي با بو تو سا، سي فريمون بو، جادور. انا حنديرلو غير شويه تاع الماء هكا، غير شويه ماشي بزاف. فوالا سا سوفي، غير هكذا شويه هكذايا با بلوس. هاوديك ونخليه يطيب. الشطيطحه تاع السردين ما عندي ما نقولكم، يعني جات فيها واحد الريحه ومن بعد فانا درت لها هكذا شويه تاع القزبر كما راكم تشوفوا هنايا. وما يلزمش تكثروا لها المرقه، فوالا ديروا لها المرقه تاعها غير شويه هكذايا، غير هكذا با بلوس، لازمش تكون المرقه بزاف. مي جا واحد السردين ان شاء الله نكون شاهدكم في الجنه يا البنات، وان شاء الله تسيوه هذه الوصفه هذه، وما تنساوش تعطيني الاخبار هكذا البنات. خلاص هذا الفيديو نهار اليوم نقول لكم بقى على خير في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. يا الحرين يا الحرات.